السلام عليكم الخوت. في الفيديو الثاني من Yes Your Grace، اللعبة اللي كنحاولوا نطوروا فيها القلعة ديالنا، كنستعدوا لواحد الهجوم كانوا علينا في الحلقة الاولى اللي ما كنتوش عطاونا من واحد اللمحه، تهجم علينا واحد المملكه. حنا دابا رجعونا عام قبل، كنحاولوا نستعدوا. كنا في الحلقة الاولى درنا شي حوايج بساط، يلا كنا كنتعرفوا على اللعبة كي دايرة البلاط. انا كيجيوك الناس كيسولوا كذا العائلة ديال الملك. الحلقة الثانية كنا غنشوفوا فيها هذاك الشيء اللي صلحنا فين وصل، وزائد اننا نشوفوا واحد الخونه مثلا كنا طلقناه فين وصل. الاحداث فين غتدينا ان شاء الله. نبداو هنايا. عندنا هنايا ال overview ديال السيمانة الاولى. عندنا هنايا انه شنو درنا، هادشي درناه في اخر ديال الحلقة الاولى. عندنا بعد اربعة الموارد، عندنا ال gold الذهب، resource الموارد وقيلا المارش الماكلة داكشي، الجنود عندنا 100 جندي، والسعادة ديال الشعب ديالنا 16. عندنا هنايا كنا صوبنا هاد السقف اللي كان مهرس ب5 ديال الماكلة ولا شنو هادشي، وصلحنا هاد stand general صلحناه ب9، فبقى عندنا هاد العدد هنا. مهم بقى لنا هادو مازال ما درتهم. كاين عندنا fix party roof، هادي ما درناهاش ب12 جولد. ريموف سبلايز بينالتي فروم تريجري، الا صلحناها غنحيدو هذاك البينالتي اللي كاين على الخزينة ديال الموارد. fix market stall، نصاوبو شي حاجة ديال ال market، السقف ولا معرفتش دعامة ديال ال market. نولو ناخدو 2 gold كل سيمانه. انا عندي 23، نديرو هادي 2 بونس، وها هانتوما ولات كتزاد لنا ال gold. repair theater، ريموف هادي باش نصاوبو المسرح حيت خاسر. الا صلحناه غادي نحيدو هادشي اللي كيتنقص لينا واحد السعادة في كل سيمانه. نديروها دابا ولا لا؟ اي اي تحمست في هادي ما كاش ليا نديرها، ولكن صافي تقريبا ما بقيتش غندير حتى حاجة. voilà صافي الله يجعل البركة. نديرو save وندوزو والله نصوبو هادي. ريموف سبلاي بينالتي فروم تريجري، فين هي هاد البينالتي هنايا؟ فين هي supply penalty؟ broken party roof، هادي كتنقصنا 5 د الموارد. هادي غنصلحها باش ما تبقاش تنقص ليا، حيت هادي عندي فيها الخصاص، عندي فيها غا كتنقص 5. صافي هي دابا تزادت هادي 13 15 16 سعادة. يلا ندوزو دابا نشوفو شنو غيوقع في الاسبوع الثاني. غريفنو في الاسبوع الثاني. ها نتوما هذا انا الملك وهذا المساعد ديالي اودري. هنايا الناس كيبقاو يجوا يسولوني على شنو بغاو، شنو المتطلبات ديالهم. هذا جنرال رودفيان soldier، جندي رودفين، يلا الرزالية توقيلا مرات الملك، وهذا مواطن. غنشوفو حنا دابا راه كيجيو كيتغيروا ما تغير حتى حاجة. واقيلا نعيطو الاول. اوه يا اليوم اكثر هادو جنرال. هذا شنو هذاك كنا صيفطناه الحلقة الفايته. كان جانا واحد خونا قال لك انهم شي وحدين هجموا على واحد المخيم ديالهم وقتلوهم شي مخلوقات غريبة، فصيفطنا هذا الجنرال. ها هو دابا رجع، صيفطناه باش يشوف شنو وقع. Your Grace، no sign of the monsters، ما كاين حتى شي اشارة على انهم كانوا تما الوحوش. we did stumble upon these bandits through the هجمنا على هذوك ال bandits قطاع طرق اللي هجموا على هذيك الاخرى. red head sharp teeth كريستوف رودوف، يعني داك هنا كان كيكتب هما غا قطع طرق وصافي. I thought you could only find them in books and old manuscripts. كنت كان كيحسب باش نقدروا نلقاهم في الخطاطات القدام. Well، seems like we have one right here too. Boy. Tell me whose banner are you bearing؟ شنو هادي whose banner are you bearing؟ what are you why؟ علاش انت هنا؟ شكون القائد ديالك؟ I've heard enough. شكون القائد ديالك؟ Do you have a king أكرايدو or is this a barbaric chief؟ جادزي. هذا we are free people. دابا هذا اعتقلوا هاد خونا، هذا هو مول هادوك اللصوص اللي كانوا كيهجموا، ها هو شدوه. قلت له واش عندك شي قائد ديالك؟ قال لك لا، حنايا غا ناس احرار، ما عندنا لا ملك، لا ما كنتبعوا لا ملك لا لورد. Bold words for someone trespassing in another country، كلمات جوفاء من واحد الشخص اللي هو كيقطع الطرق في مدن اخرى. bold and stupid، وغبي. نقوليش رايت من نتايا تحت رايت من رودوفيا. Your man is right، رجلك صحيح. رودافيا is my home and soon yours too. وقريبا غتكون المنزل ديالك، تكون الوطن ديالك سنت. يعني زعما راه قريب غيحتلوك. هاد رودوفيا واقيلا هي اللي هجمت علينا من بعد عام. علاش انت هنايا؟ علاش انت هنايا؟ وعلاش انت والرجال ديالك في القرية هنا؟ We're just making a living، غا كنقلبوا على المعيشة ديالنا. One man might call it plunder، I would call it hard work، عمل صعب. I've heard enough. دير الحبس، دير الحبس. We can't allow barbarians to stalk our land. ما غاديش نخلوهم يدخلوا هنايا، نقتلوا هذا. And killing innocent man، there is no question that justice need to be dealt. هذا غنعدموه. Execute him، throw him into dungeon. يا نسمح ليه، لا، لوحة في الزنزانة والله نعدمه. اللوحة في الزنزانة. Don't want to let me go but you don't have. ما بغيتيش تخليني نمشي ولكن ما قديتيش تقتلني. My friend will gladly hear about your cowardly decision. صحابي غيسمعوا هذاك القرار الجبان ديالك. وانا قتلته انا. سير سير، هذه هي ولا لا؟ هي هذه واقيلا. سير سير، دير الحبس. هذا اش بغا؟ What do you make of this order؟ Radovians here، شنو رايك؟ قال لك Radovians هنايا، هذيك الدوله، واش جنود هنا؟ والله هادو ديال هنا. How would they got through the mountains؟ كيفاش دازو من وسط الجبال؟ مرة عام راه غيحتل الدولة ديالنا. Why would they threaten a war؟ علاش كيهدونا بالحرب؟ That's a lot of question. هادو بزاف ديال الأسئلة ولكن خاصني الأجوبة يا أودري. Forgive me، اسمح لي يا صاحبي جلالة، أغا كان ألغاز. I might be responsible to start thinking about renewing some altar. Blah blah blah، talk to old friends، see who could give it. غيمشي دابا، هو غيولي يمشي يقلب. واش انا والله هو المهم واحد فينا يبدا يدوي مع الاصدقاء القدامى، يشوف واش نلقى العون، شي واحد يعاوننا. With our current resources، the war would bring certain defeat. مع الموارد اللي عندنا دابا، مع تبارك الله تهليت فيهم انا، الا جات الحرب غنموتو direct. غندير شوية الاستعدادات. سير تستعد، سير، يلا. انتي هذه مراتنا. I bring news. هذه بنتنا، جبت لك واحد الاخبار. اساليا sneaked out at night last week. اساليا، اساليا هي بنتنا. I ran into her while she was going back to her chamber، all laughing and a little tipsy، I think. كانت كتسلى لبرا. She wouldn't say where she's been. ما بغاتش تقول لي فين كانت، ولكن اختنا الصغيرة as thick as she is spilled everything to me. قالت ليها كل شيء في الصباح. Those two chit chat all the time، they think I don't realize. كيقولوا انني ما كنفهمهمش. Thick، don't speak ill of your sister. ما تقوليش على اختك بحال هكا. What's got شنو في بالك يا لورا؟ اساليا sneak out to some wedding، gets all drunk، but I'm the bad one. هي تسلات لشي عرس وسكرت وكذا، ولكن دابا انا اللي وليت اللي خايبه. I'd better talk to Asalia about this. You girls are going to drive me mad one day. غندوي معاها شي نهار غتحمقوني. يلا سيرت قاعدي نتا قبل ما نشوفو. هي اساليا، هي هادي. هن اساليا sneaking out of the castle worried the king. انه يسمع انها كتسلل من القلعه قلقو. He decided confirm، يدوي معاها باش يتاكد من القصة ديال لورزاليا. عندنا هنايا monsters، هذيك القصة ديال monsters. The monster turned out to be bandits. هذوك الوحوش صدقوها قطع طرق من ريدوفيا، a place from which nothing good، حتى حاجة ما زوينة كتجي من ديك البلاصه. The bandit was sent to the dungeon to await further interrogation. صيفطوا للحبس تما، قرروا شنو نديرو ليه. اجي نتايا. Your Grace، my dear son is nowhere to be found. هذا ولدو مفقود. Yes، a really daft little boy، but still he's my son. I ask you to help us find him، Your Grace. Is there a chance؟ بغيتك تعاوننا نلقاو ولدي. All we can offer is 7 gold. Our general will try to find. شحال هاد 7 G؟ واش gold ولا 7؟ I'm afraid I won't be able to help you. Our general will try to find. ندير هاي. صيفط هذا اسبوعين دابا ما غيجيش. واه قلب على ولده. I hope he's still in one piece. نتمنى أن يكون في قطعة واحدة. You have my thanks, your grace. صراحة ما كانش عليا واقيلا صفات الجنرال. الجنرال واحد اللي كان عندي، وغنقفر دابا التواصيل هادو حتى نصيفط لهم الجنرال. My name is ايتون، سميتي ايتون، انا واحد اللورد من برانسا. ها I will be as possible. Someone has kidnapped my الثاني and they expect me to pay. شي واحد اختطف بنتي وبغاني نخلص 12. تفو، ما كانش عليا نشوف هذا، كان علي ما كانش عليا نشوف هذاك، حيتاش هنايا حنا شوف بينا مصلحتنا، وهذاك الاول غا مواطن، هذا لورد، كان خاصني نعاون لورد ما نعاونش مواطن. بغا 12 gold، انا اصلا عندي 15 gold، الا عطيتو 12 يبقى لي 4. The thing is, I tracked them down and they know where they are keeping her. عارفوا فين مخبيينها. I've planned everything out. I just need your general to help me take her back. Oh، طلقت الجنرال ما كاينش. Either way, I will need your help, your grace. Oh. بغيت نعطيه الجنرال ولكن الجنرال ما كاينش. Oh لا لا، هذا ضروري نعاونو حيت جنرال، حيتاش لورد خاصني نعاونو، الا ما عاونتوش من بعد ما يعاونيش ينقلب عليا، وما يمكنش نعطيه الجنرال، نعطيه gold. Oui bye. ما نعطيهمش سبب انهم يأذوا منتك. يلا سير خلصهم. الشعير هذا. زي زي. نقول لك كيفاش جرات، ولكن بقى 3 gold، ماشي قفرتها في التقفار لهي. هذا الاخر اللي بقى. Your Grace, I fear for my life. خايف على حياته. I think someone is trying to get me. شي واحد كيحاول يقتلني. What's going on? I think someone is following me. شي واحد كيتبعني. They want، شي حد بغاوني نكون ميت. شكون اللي بغاك تكون ميت؟ I don't know. How شو كيتنفض عليا. How would I know? Haven't ما درت شي حاجة. ياك؟ I better be going. فين مشى هذا؟ اجي اجي. هذه كدوزنا ال week الموالي، ولكن قبل نشوف هادو دابا ثلاث المهمات اللي درنا. هادي lost beloved son, a father came asking، هذا اللي كان بغى المساعدة، صيفط واحد العميل ديالي باش يقلب على ولده، كان فرحان. هذا لورد ايتن has visited our hall with a serious matter، هذا اللي بنتو. King Eric has given gold to Lord Eitan، عطيتو الذهب باش يخلص tribute. A lord visited the castle. No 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 no. صافي، هذا الاخر بلاتي. الله، حتى هذا الاخر كان لورد، مشى بسرعة، ما قال حتى شي زفت اخرى. صافي، نوض نتايا، نوض نوض نمشيو نشوفو. كويبا. نشوفو واش كاين شي ميتة. ودويبا دويبا. سير سير، نمشيو نشوفو فهمتو. هنا هو هذا bed chamber، غرفة السرير، dungeon، garden. امشي لل garden نشوف بنتنا فين هي، ندوي معاها. هي هادي حاسة هي اللي خرجت مشات العراسات، خاصني نعاقبها. Yes, father, there was a wedding. كان واحد العرس في القرية. هو داك العرس اللي ما حملونيش حيت ما عطيتهمش ال gold. A fine wedding in the village outside our walls. هناك هقول. It wasn't bad, but I've heard it could have been even better if my father was. اي يا قالت لي كان ما كانش عيان، ولكن سمعت انه كان يكون احسن لو انه زعما انايا الملك ما كنتش سقران. كيفاش عرفتي؟ نقول لها نتمنى لو انك جيتي سولتيني هي الاولى. كوي. من سنة. Why would you be mad? علاش تكون معصب؟ Is it because I went to the market? Come on now, I know about the wedding. مشيتي للعرس. لورساليا قالت لي كلشي اللي طرا. How would she know anyway? Of course سيداني اللي قالتها لي. انايا خايف عليك، عندي بزاف في مخي، راه مخي اصلا مخربق. You too careless اساليا، انت ما كتعتانيش ما زعما كيسموها هاد الكلمة مجازفة، شي حاجة بحال هكاك. المهم انا ندير ليها هاد الاولى. ايواي. I wouldn't. انا ما غنسمحش لراسي لو وقعت لك شي حاجه، راك عارفه. You have no need to worry، nothing will happen. Do you know what's out there؟ واش عارفه شنو كاين تما؟ ودا بايو. What could have happened if someone found a princess by herself؟ شنو كان يوقع لك اذا شي حد اكتشف ان الاميرة وحدها في القريه؟ All the dark، كلشي هذوك السكارة وداك التخربيق مثلا، ما وقع حتى حاجة يا ابي. I was dressed differently، كنت لابسه لباس مبدلين وكنت حذرة وما كنتش غبية. I know what I'm doing، all I wanted، كلشي اللي باغية شوية ديال المتعه. لورد سالي قالت انا كي كنتي سكرانه، قالت لا هذيك كذبه، عارفه اش كندير، عارفه نعتني براسي. لورد سوليا هي كتخاف انها نعرسها بشي اميره ولا نصيفطها لشي قلعه اخرى. If she intend to be such lousy rat، maybe it would be، الا كانت هكا واشيه من الاحسن انها يكون هذا من الاحسن. واش هادشي علاش هي كانت كتخربز هاد النهارات مخاصمة معاك؟ Supposed to، it doesn't change the fact that انها جبدت لي الصداع، blah blah blah. It doesn't change the fact that you didn't stop while the name calling. وادا. No more، دابا نقول لها ما بقاوش كاين شي زيارات لل market، no more playing games، no more horse riding. نعاقبها انا ما عمرها ما بقاش مثلا غتمشي لل market، للسوق، والله نعاقبها انا ما بقاش تلعب الالعاب، والله نعاقبها انا ما بقاش تركب الخيل. الخيل ما عندي فيه سوق. Playing games خليها تلعب، ما بقاش تمشي لل market. شنو غندير وسط هاد الجدران هادو؟ سي سي. دابو. انا دابا هنا الجدران البراني بات dungeon، نمشي نشوف هذاك اللي حبستو، ها هو فين. عمرني تخيلت انه الملك غيهبط للسجون، الحبس ديال الاخر. An honor truly، واحد الشرف زعما. Enough of the games، that's all for now. قلت لي بركة من الألاعيب. علاش نتا هنايا؟ اظن ان هذا طريقه باش نقتل الوقت هنا. كتشوف الملك ديال هادوك كيقول انه كلشي غيولي تابع ليه، الدولة ديال هذا. ها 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 ها. Keeps raving about some promise، one of the seven kings will give him his daughter. واحد من الملوك السبعة غيعطيه بنته، يزوج ليه بنته وغي يدخل مع الملوك وكذا. يعني ما عرفتش هو اللي مجنون ولا التابعين ديالو. اتبقى هنايا، ما ربما يتبين انه عندك شي نفع من بعد. قال لك طبعا الا ما متش من الملل هي الاولى. Bed chamber، شنو هذا؟ اوه bed، لا bed. شوف هذه لوحة، لوحة الماكلة، لوحة أخرى، مراية. كان متعب بزاف. هذه أورولا، أورولا هي مراته. Darling، عزيزي، forgive، نقولها على هذاك اللي زار، هذاك اللي شديناه زرناه القلعة. راديفيانز، they can't be right. Do you think it's about our promise؟ واش حنا قد وعدناهم شي وعد؟ I'm afraid it is. شنو هي؟ واش وعدتهم شي نهار انهم غنزوج ليهم بنت؟ داكشي باش قايم هاد الصداع زعما. سولتو كانت في اريك قبل 30 عام، قبل ما يولدوا كاع بنتهم، وعدو هذاك انه بنتهم غتكون يزوجوها ليهم. بيريان، does it matter؟ Yes، Lord Solia will soon become a woman and we will need to find her husband. خاصنا نزوجوها. غيجيب بغاني نعطيه الوعد ديالو. مشكلة صافي. How could we have promised our daughter hand؟ علاش درنا اصلا هاد المصيبة؟ With a knife to my throat، كانوا هدوه، دارني موس على رقبتي. ما غاديش نخلوه، ما غاديش نخلوه. بلي كان حسب لي زعما واش شي حاجة عادية، ولكن ملي بالتهديد no، ما كيتعتبرش. What about the witch؟ واش كتفكري اللعنة؟ شمن لعنة؟ ما بغيتش نفكر فيها، يا ربي تكون هذيك اللعنة تجعل من غير انها خرافة. Shows up، الى هذاك if باريان، الى هذاك باريان جانا بغى ي claim، يطالب باليد ديال بنتهم. Hopefully no one will believe him، حتى حد ما غيتيق. We just need to play stupid، خاصنا نديرو راسنا اغبياء. Unless he showed up with، الليلة جمع واحد الجيش. كيفاش هذاك منشقة والله ما عرف شنو هو هذيك commoner غادي يجيب جيش، حنايا براسنا ما نقدروش نجيبوه. كيفاش هذاك رادوفيانز وصلوا لديفرين؟ Anything seems possible at this stage، كلشي كيبان ممكن في هاد الساعة. ممكن انه قاد الجيش ديالو فيه الحبس. باي. اوفا. Oh yes. إيوانا. I'm sorry darling, it's just too much to think about. الحمد لله اللي ما قتلته واللي ما طلقت سراحه. صافي، نقول لها الى اللقاء. أوبا. انا أوي. خايفه. أبا. غنتولى هادشي فان او الساهر. بقيت ما بقى بنت الملك، ما نخليهش، بقات هادي صافي. وي إيبا و. خصني نقاد هذاك البوابه باش ما يدخلوش. نورسو هذه هي اللي بغا يتزوج بها الاخر. إلك هاف. دويبا بوي. اصاله قالت لي علاش نتيا هاد الايامات منزعجه. انا وامك بدينا كنعرفوا هاد الشيء مؤخرا. انا اسف انك ما عرفتيش من قبل. ما غاديش يكون خاصك تعرسي بغريب، انت امرأة كبيرة الان. You will have to get married to some stage. نقولها ما غاديش تزوجي دابا بغريب. ودا. التقاليد كتقول انه امرأة في عمرك خاصها تعرس، ولكن كنوعدك انك ما تعرسي بشي واحد غريب، نكونوا عارفينه مزيان قبل الزفاف. الوقت غيبين لينا. I will shake you later. اللي باقي فيها الحال لعب مع القطة وصافي. يلاه نمشي. فين هما الجبال هنا؟ كله بعد عام غيكون عامر بالجيوش. صافي je pense سالينا هاد صافي سالينا من المملكة هاد السيمانة. Et voilà، سالينا هاد السيمانة الثانية. عندنا ال gold ولا عندنا غير 7، غنستعمل هادو. ال gold ما غنستعملوش. 100 جندي، 16 ساعة. هذا heading شنو؟ صافي fix market store. هادي قلت نقادها. هادو ما قلتش نقادهم. هادي واحدة اللي خاصني باقي نقادها، ولكن ما عنديش ليها ال gold. صافي تقريبا هادشي اللي عندي.